امك بين فترة وفترة تتصل بي وتسولف وياي بموضوع واني خجلان اسولف وياك بيه. شكو شبيها شو تريد؟ تقول لي انت يحبك امير وتاثر عليه. مختصر مفيد، تريدك تتزوج. شنو؟ تريدك تتزوج. علاوي لو تنقلب الدنيا ما اتزوج، انا ويني وين الزواج؟ انا علاوي انا 9 بنات برقبتي. عندك 9 خوات؟ لا، 9 بنات احب وكلهن برقبتي وكلهن اموت عليهن. يا اخي اختار لك واحدة من عندهن. علاوي 9 هنا احبهن، خصوصا ليلى. هاي ليلى نروح نخطبها ونجيب عمامك ونروح وتصير زفه وهوس. علاوي ليلى تلح هواي تلح. شلون تلح؟ يعني مثلا تخابرني، شلونك حبيبي؟ تمام الحمد لله. اليوم كم مرة تذكرتني؟ قلت لها مثلا 4 مرات، شوف ما مهتم بي. يكثر لها؟ علاوي طماطة هي وكثر لها، غير احكي لها الصدق. يا اخي قول لها تذكرتك 8 مرات. علاوي مرة قلت لها تذكرتك 6 مرات، قالت لي عاد ايش منتظر؟ ما تجي تخطبني؟ لا هاي تولي هاي تلح. زين ما عندك وحده لخ بذني ال9 هيك طيوبه حلوة؟ عندي رباب تجنن. زين ليش لسانك طلع هيك يعني؟ من الحب. من الحب. وخوش بنيه وبنت عائلة، بس بيها سالفة كلش مو حلوة. شنو؟ علاوي كل ما خابرها ورا 12 القاها مشغول، اقول لها يا بنت الناس ويا ما كنت تحكين؟ تقول لي ويا بنت خالتي. لا هاي تعوفها هاي تولي. اصلا انت غلط باقيها لحد هسه، ايش عندك باقيها لي هسه؟ اريد اعرف ايش تحكي ويا بنت خالتها، شو تقول؟ زين ما عندك وحده بالمجموعة بعد هيك يعني فقيرة حبابة؟ عندي ذكرتني، عندي زمن اجنن. لا حول ولا قوة الا بالله. ايش بيك علاوي؟ لسانك ما ادري دا يطلع هيك ما اعرف يعني ايش بيها زمن هذا؟ ليش ما تتزوجها؟ علاوي زمن اجتماعية كلش هواية وهذا غلط يعني. شنو المشكلة؟ يعني تعرف عشيرتي كلها، خلال اسبوع عرفت عشيرتي كلها. مات قرايبي رحت للفاتحه لقيت اسمها قبلي بالدفتر. مال واجب؟ مال واجب، تخيل يعني بعد خلتاك تشرب ويا الزلم. زين عندي خوش فكرة. شنو؟ ليش ما تاخذ وحده بعيدة عن اهلك اصلا بحيث لا تجي يمهم ولا تعرف عليهم؟ عندي سماء تجنن. شنو علاوي ايش بيك؟ امانه عجبتني كلش، ايش بيها سماء هذه؟ علاوي سماء حلوة بس بيتهم بعيد. وين؟ كلش بعيد؟ واذا ما بيتهم بعيد؟ علاوي فكر للمستقبل، باكر عقب تزوجنا، زعلت، ابو التاكسي ب 15 ما يوديها. صح. صالحنا. ترجع ب 15. هاي 30 علاوي، مو هواي 30 يعني ايش قد يبقى من الراتب؟ زين انا اريدك تعرف الموضوع كله. ها. لانه امك قالت لي بالتليفون عندها بنيه جنن. زين عاد ليش ايش سويت؟ لان كلش حلوة، اسمها وفاء. وفاء جيرانكم. علاوي وفاء ما لها علاقة بالوفاء اصلا. شلون؟ علاوي لقفتها مصادقه 5، رحت لها قلت لها وفاء احنا غير على علاقة، لو بجايم علاقتنا غير انا وياك واحد يحب الثاني. زين شنو انت مصادقه 5؟ تقول لي انت المفروض تشكرني. ليش؟ قلت لها ليش يابا ليش اشكرك؟ تقول لي يعني انا مصادقه 5 بس بعدني احبك.